السلام عليكم حبايب قلبي، جماعة اليوتيوب، مشتاق لكم. ادري بي اني غبت، بس من اغيب اسوي شغل، وهاي درجاتي قدامكم، الحمد لله والشكر نجحت. وهسه اني طالب سادس علمي. اتمنى ان تدعوا لي، وان شاء الله بعد شوية راح افتح لكم بث، واحب اطمن عليكم واسلم عليكم. انه اني هاي غايب هاي الفترة كلها، انه اني الله يشهد علي ما عندي جهاز، لحد الان ما عندي جهاز. هذا السبب انه اني غبت من اليوتيوب. فهسه انا جاي اشتغل عماله، وتدرون يعني الرزق على الله، وتدرون يعني الصراحة ساعة اشتغل ساعة ما اشتغل. فان شاء الله بس ارجع اشتري يعني جهاز، والله العظيم ارجع اسوي لكم رومات واونسكم نفس قبل وبعد احلى. فتحياتي لكم، وانتظرون بعد شوية اطلع بث، شوية نسلم عليكم، ويعني ونعرف يعني اخباركم وين ما وين، وان شاء الله يعني نحكي ان شاء الله بالبث. فتحياتي لكم.